واحد لسه سنه اولى طب ولا سنه ايه؟ ثانيه طب. فالاوبجيكتيف اللي عندنا بيقول ديسكرايب ذا نورمال سيكونس اوف ايفنت ذات اوكير ان كاردياك سايكل. برضه بالنسبه لك انت في سنه ثالثه خلاص في البلوك الاخراني صعب بيجي حاجه في الكاردياك سايكل، خليك دايما في الحاجات الميجور. ايه هي الحاجات الميجور؟ الريتميا، الحاجات اللي هتكمل معاك بقى لا اريزما لا مش هايبرتنشن. الهايبرتنشن بنذاكر فيه حاجتين، الرينين انجيوتنسين سيستم والباروسيمترز. الهيموستاسيس مهم جدا جدا جدا. الهيموستاسيس يبقى الهيموستاسيس سواء الرولوبليتلت بلاد هيموستاسيس او الكلوتين كاسكيد سيستم، كلوتين ميكانيزم انترنسك اكسترنسك، الرينين انجيوتنسين سيستم، الايه الباروسيبتور، رول الباروسيبتور، ريجوليشن اوف ارتيريال بريشر. ساعات نجيب سؤال نورمال اس جي، نورمال اس جي يعني طول الويفز والانترفالز بتاعت الاس جي بس. فذيس از ذا ميجور. اذر ذاك مع نفسك بقى، يعني السريبيلم بيزنجانجل انت لسه طالع من السي اس، ما ينفعش ان انا اجيب لك سؤال تاني في النيرفس سيستم انت لسه مخلصه اصلا من اسبوعين ثلاثه. فده الكونسيرن بتاعنا. فزي الكلام هيكون الكاردياك سايكل من الصعوبه بمكان انك تلاقي فيها شورت بس، ممكن تلاقي بس حته ايه ام اس كيو صغيره ولا حاجه. فنشوف يعني ايه الكاردياك سايكل. الكاردياك سايكل هي مجموعه من الكتريكال ايفنتس، يعني احداث كهربيه هتؤدي الى ميكانيكال ايفنتس. فين؟ هيبقى في القلب والجريد فيزلز. القلب والجريد فيزلز. مين اللي يحصل الاول يا عبد الرحمن؟ لا الالكتريكال ولا الميكانيكال؟ الكتريكال. دايما عضله القلب الريسبونس بتاعتها بتكون ميكانيكال، فعشان هي تديني الميكانيكال افكت لازم اعمل لها ستيميليشن بسم سورت اوف الكتريكال ستيمولاي او الكتريكال ايفنت، فيتسجل الالكتريكال الاول وبعدين يحصل الميكانيكال افكت. فلو خدت الديفينيشن اقول له هي عباره عن electrical and mechanical events that occur منين بقى؟ from the beginning of one beat to the beginning of the next beat. بمعنى ايه؟ بمعنى في قلم يا خالد. السايكل بتاعتي بتبدا هنا، ده كونتراكشن اهو، ده كونتراكشن وده ريلاكسيشن. ريلاكسيشن. فدي كلها من هنا لغايه الدوره الجديده، دي دوره واحد ودي دوره واحد، وبعدين ديت اثنين وبعدين ديت اثنين. فهنا اقول له دي اسمها الكاردياك سايكل. يبقى الكاردياك سايكل هي عباره عن الكتريكال اند ميكانيكال ايفنتس هتحصل من بدايه الكونتراكشن او البيت الواحده الى السكند بيت. يبقى بتحصل منين؟ from the beginning of one beat to the beginning of the next beat. هنا في حاجتين كده، في كونتراكشن وفي ريلاكسيشن. الى مين؟ ده بتاع مين؟ اتريا ولا فنتريكل؟ يعني لما اقول الكونتراكشن والريلاكسيشن او سيستول ودايستول في القلب ما اقصدش بيه غير الفنتريكل. يبقى دي قاعده اساسيه، ماليش دعوه بالاتريا خالص، انساه. الاتريا كونتراكشن كانه غير موجود به تماما، لانه هو يمثل الناس دول 20 الى 30% من الفيلنج بتاع الفنتريكل. الفيلنج هو ريزرفوار للدم ويعمل فيلنج. الفيلنج بتاعه بكام؟ بالكونتراكشن اخر 20 الى 30% من الدم. فبقول هنا يبقى دي سايكل كامله، كونتراكشن يتبعها مين؟ ريلاكسيشن. طب يبقى الكاردياك سايكل عباره عن ايه؟ عباره عن اتريال كونتراكشن يتبعه فنتريكولار كونتراكشن واخيرا ريلاكسيشن اوف ذا هول هارت. تاني الكاردياك سايكل عباره عن الكومبوننت بتاعتي بتتكون من اتريال كونتراكشن او اتريال سيستول. ده ياخد كام؟ ياخد 1/10 سكند. يتبعه على طول فنتريكولار سيستول اللي هو كام؟ 3/10 سكند. يبقى انا خدت كام سكند دلوقتي؟ 4/10، و4/10 ريلاكسيشن اوف ذا هول هارت. يلا حد شاطر يقول لي ليه السيكونس ماشي كده؟ ليه بدات الاتريال كونتراكشن ثم فنتريكولار كونتراكشن ثم ريلاكسيشن اوف ذا هول هارت؟ ليه الكومبوننت ماشيه كده؟ ليه ما بداتش بالفنتريكولار كونتراكشنز؟ انت قاعد تقول الفنتريكل هو الميجور كومبوننت بتاعك،
ليه ما بداتش بيه ككونتراكشن؟ الله ينور عليك. اكوردنج للديستريبيوشن بتاع الالكتريكال سيستم. الالكتريكال سيستم يعني ايه؟ الكهرباء بتبدا منين؟ تبدا من الاس اي نود اللي موجود في الاتريا، تعمل له كونتراكشن تفضيه تماما، وبعدين يبدا الفنتركل بعد كده يعمل مين؟ يعمل كونتراكشن. يبقى ده السيكونس، النورمال سيكونس. ده الكتريكال. طب وكلينيكال؟ كلينيكال يبانس الاتريا خالص. يعني لما اعمل كورليشن مع الكاردياك سايكل ببدا من الفنتركل. فاول ما الفنتركل يعمل كونتراكشن هيديني الفيرست هارت ساوند. امال لما الاتريا بيكونتراكت بيديني الفورس هارت ساوند. فما ينفعش كلينيكالي ابدا الكاردياك سايكل بالفورس هارت ساوند، ما سميهوش كلينيكالي كده. يبقى انا كالكتريكالي ماشي كده. طب وكلينيكالي لا، انسى الاتريا خالص. كلينيكالي الكاردياك سايكل تبدا بالفنتريكولار كونتراكشن اللي هو كو انسايد مع الفيرست هارت ساوند، ولما الفنتركل يريلاكس يقوم يديني السكند هارت ساوند. بس الفنتركل بيريلاكس في الوقت اللي فيه الاتريا بيريلاكس مع بعض الاثنين. يبقى ككومبوننت كلينيكالي ايه الانديكيتور بتاع الفنتريكولار كونتراكشن؟ اقول له الفيرست هارت ساوند. وايه الانديكيتور بتاع الفنتريكولار ريلاكسيشن؟ اقول له مين؟ سكند هارت ساوند. السكند هارت ساوند. الديوريشن طبعا زي ما احنا قلنا هي 8 من 10 سكند. هي تتناسب عكسيا مع الهارت ريت، يعني 1 على 60 حوالي 8 من 10 سكند. قسمناها ازاي؟ اقول له الاتريا 1 من 10 مش كده؟ سكند. ده كونتراكشن. يتبعه فنتركل 3 من 10 يبقى كده كام؟ 4 من 10. والاثنين مع بعض ريلاكسيت 4 او 0.4 سكند. سؤال، الاتريال ريلاكسيشن يساوي كام سكند؟ 7. لانه هو عمل كونتراكشن في 1 من 10 وباقي السايكل هو ريلاكسد. باقي السايكل مين؟ اللي هو الثلاثه ده مع الاربعه ده. الفنتريكولار كونتراكشن عمل ريلاكسيشن قد ايه؟ عشان ام اس كيو بس 5. هو ريلاكسد فين؟ في 4. لكن لازم يكون هو ريلاكسد غصب عنه في مين؟ اثناء الاتريال مين؟ اثناء الاتريال كونتراكشن. ليه؟ اثناء الاتريال كونتراكشن هو ريلاكس. هو ما ينفعش الاثنين يكونتراكت ات ذا سيم تايم. ده انت حاطط في النص الاي في نود، اهم وظيفه ليها ديلي. كوندكت ويز ديلي، وان واي كوندكشن وليميتد كوندكشن. يبقى لما تيجي تختصر كده وتقول وظيفه الاي في نود في الالكتريكال اكتيفيتي اوف ذا هارت هنقول 3 حاجات. ايه هما؟ وان واي كوندكشن من الاتريال فنتركل بس. الحاجه الثانيه ديليد كوندكشن عشان تقللوا الفيلنج وتعمل الاثنين ينقبضوا في نفس الوقت. وثالث حاجه ليميتد نمبر اوف كوندكشن. ليه؟ ساعات الاتريا ده يخش في كونتراكشن عالي اسمه الاي اف او الاتريال فلاتر، يعني بيضرب ب 600. الفنتركل ما ينفعش يضرب ب 600، يقوم يعمل تخفيض، يقول من كل 3 او من كل 4 نوصل واحده بس. يوم الفنتريكولار كونتراكشن ما يعديش ال 200. لو عدى ال 200 ايه اللي هيحصل؟ هيحصل سنكوب على طول. يعني ايه سنكوب؟ يعني ما فيش دم واصل للمخ، ده بيضرب ما نهضش يملى اصلا. الفنتركل بيضرب بريت عالي لدرجه انه ما نهضش يملى دم، فما وصلش دم للبرين، فيقوم يحصل على طول كاردياك سنكوب. ومن ثم من ضمن اسباب السنكوب يقول لك كاردياك اريزميا. يعني الفنتريكولار تاكي كارديا خطيره ولا مش خطيره؟ خطيره جدا، ده ممكن تموت. لكن الفنتريكولار اكسستول مره زياده واحده بس. الاتريال فلاتر مع نفسه، الاتريال فايبريليشن مع نفسه، لكن فنتريكولار تاكي كارديا فيري دينجرس. ليه؟ لان احنا اخرنا الفسيولوجيكال ليميت في الريت نوصل ل 180 او 200. بعد ال 200 مش هيصل دم كفايه لمين؟ للبرين. طيب انت قلت لنا ان عندك ايفنتس سواء الكتريكال وميكانيكال ايفنت، ايه الاحداث اللي هندور عليها؟ اقول له اول حاجه دور على الاتريال بريشر اللي هيعكس لك حاجه اسمها الجاجولار فينوس بريشر او الجاجولار فينوس بالس. ليه؟ لان مفيش هنا صمام، مفيش صمام ما بين الجريت فينز والرايت اتريوم. فالبريشر في الرايت اتريوم هيبقى نفسه البريشر في الجاجولار فين. انا مش بشوف الرايت اتريوم لكن ممكن اشوف مين؟ الجاجولار فين. بعد كده هتشوف البريشر فين؟ في الفنتركل. يبقى شوف الفنتريكولار بريشر والفنتريكولار فوليوم. شوف الفنتريكولار بريشر والفنتريكولار فوليوم. بعد كده شوف الاورتيك. يبقى الاورتيك بريشر هتشوفه ازاي؟ هيفرق معاه طبعا، مهم جدا جدا الاورتيك بريشر.
يبقى انا اتريال بريشر، فنتريكولار بريشر، فنتريكولار فوليوم، اورتيك بريشر. طب وماذا بعد؟ شوف الفالفز، الصمامات الكاردياك فالف، سواء الاي في فالف او السيميليونر فالف. انا بعمل ديسكريبشن للايفنت اللي انا هعمل لها ديسكشن. هعمل ديسكشن لمجموعه من الاحداث. ايه هي الاحداث ديت؟ هم 7. فانا قلت ده 1 2 3 4. خد معايا كاردياك فالف. طب وبعدين؟ خد معايا الاي سي جي والهارت ساوند. يبقى خد الاي سي جي واخيرا الهارت ساوند. يبقى انت عندك تمبلت جاهز. انت عاوز تصف تعمل ديسكريبشن لفيز في الكاردياك سايكل. هتمشي على التمبلت ده تملاه. مع الاخذ في الاعتبار ان ال3 سلايد اللي جايين دول او ال2 سلايد هيفسروا لك يعني الاترال بريشر بيعتمد على ايه؟ الاترال بريشر هو البريشر exerted by the blood on the wall of the atria. فيعتمد على مين؟ هيعتمد على البلاد وعلى الفوليوم، حاجه اسمها بويلز لو. كل ما الحجم يزيد كل ما الضغط يقل. يعني ده في بلاد صح؟ لو انك توسعت حصل دايلاتيشن للاتريا البريشر يقل. احنا هنا هنقول هنا 1 لتر. لو قعدنا نفس العدد ده في مدرج اكبر الضعف هيبقى الضغط قليل، لان كل واحد بيضغط على الجدار. فلما توسع لي المسافه يبقى الضغط بتاعي مين؟ قل. يعني ايه؟ يعني هنا ده فوليوم، في كام بارتكل هنا؟ 3. كل بارتكل عامل بريشر عامل بريشر عامل بريشر على الجدار. خد ال3 بارتكلز وحطوهم فين؟ في مساحه اكبر. هل الضغط هو اقل؟ يبقى قاعده ثابته. كل ما الضغط او كل ما الحجم يزيد الضغط مين يقل. يبقى انا هقدر هنا اشوف الاترال بريشر. هتتخيل بس ايه اللي بيحصل فيه من البيزس اللي احنا في دماغنا. طيب لو حصل اترال كونتراكشن الحجم زاد ولا قل؟ الحجم قل يبقى البريشر زاد. يبقى الديترمينانت الاساسي في الرات اترال بريشر هو الستيت اوف كونتراكشن والبلاد اللي موجود، فيلنج ولا ما فيش فيلنج. انزل تاني على الفنتريكل نفس الكلام، طبق نفس الكلام. فنتريكولار بريشر هو عباره عن الكونتراكشن ستيت او الفوليوم والبلاد اللي موجود. الفوليوم والبلاد الموجود. الفنتريكولار فوليوم بيعتمد على كميه الدم وريلاكسيشن. بعد كده الاورتيك بريشر بيعتمد على ايه؟ الاورتيك بريشر بص معايا كده بكل بساطه. ده الليفت فنتريكل وده الاورتيك. الاورتيك بريشر عباره عن مين يقول يا شباب؟ عباره عن البريشر اللي الدم عامله على مين؟ على جدار الاورتيك. يبقى البريشر exerted by البلاد كولا on the lateral wall of the aorta. طب والبريشر ده بيعتمد على مين؟ على الفوليوم اوف بلاد. طب والفوليوم اوف بلاد بيعتمد على مين؟ على الانتري والاكزيت. صح ولا لا؟ يعني ايه الانتري والاكزيت؟ يعني انت جاي لك دم منين؟ من الفنتركل. والدم بيروح لمين؟ للتشو. السؤال اعلى ضغط امتى؟ كونتراكشن. اعلى ضغط هيبقى هنا لما يبقى مع الفنتريكولار كونتراكشن اللي بفرغ فيه البلاد، اللي بيسموها ماكسيمم ايجكشن فيس. الماكسيمم ايجكشن فيس لان في فيس قبلها اسمها ايزومتريك كونتراكشن لسه ما طلعتش كده. يبقى انا في الماكسيمم ايجكشن فيس باصل للهايست بريشر في الاورطه اللي بسميه سيستوليك بلاد بريشر. فتتسال سؤال في الام اس كيو، سيستوليك بلاد بريشر بيحصل في انه فيس في الكاردياك سايكل؟ في الماكسيمم ايجكشن فيس. طب والدايستوليك بلاد بريشر يحصل امتى؟ انت عاوز ايه في الدايستوليك بلاد بريشر؟ المينيمال بريشر في الاورطه. يبقى لازم ده يكون مقفول، صح ولا لا؟ ده يكون مقفول. والدم طبعا رايح للتشو باستمرار 24 ساعه مش هيقف. عاوزين يكون البريشر هنا اقل بريشر امتى؟ الله ينور عليك. في اخر فتره الصمام فيها مقفول اللي هي الايزومتريك كونتراكشن فيز. في الايزومتريك كونتراكشن فيز بيكون الدم في الاورطه ذا ليست اماونت اوف بلاد، فيديني الليست اورتيك بريشر، يديني الدايستوليك بلاد بريشر. سهله يا شباب؟ دايما بمثلها بالنتيجه. يعني ايه النتيجه؟ النتيجه الورق اللي هي موجوده معانا دي. اخر يوم في السنه هو الايزومتريك كونتراكشن فيز. لان بعد منه السنه الجديده هتيجي بقى اكبر عدد من الورق في النتيجه امتى؟ 300 مش عارف كام 60 يوم. فين؟ في اول يوم في السنه. يبقى اخر ورقه يجي بعدها كل الورق مره واحده. متخيلين المنظر ازاي؟ فاللي انا عاوز اقوله ان الماكسيمم بريشر امتى؟
بعد اللوست بريشر. اللوست بريشر امتى؟ في الايزومتريك كونتراكشن. والماكسيمم بريشر امتى؟ في الماكسيمم ايجكشن. في الماكسيمم ايجكشن. سهله يا شباب. انا بتكلم كلام ان انا مش بشرح حاجه، انا الناس فاهمه، فانا بتكلم كلام اساسيات. تعالى بعد كده هتتكلم على الكاردياك فالفز، الصمامات. القاعده بتقول ان الفالف allow one way conduction of blood ما بين الاتريا والفنتركل او ما بين الفنتركل والجريد فيزلز. دي القاعده بتاعتي. اقول له نيفر ان كل الكاردياك فالف تبقى closed at the same time. ينفع؟ اوبن ولا closed؟ ها لو هي open at the same time يبقى لها لازمه؟ لكن وارد ان كل الفالف تبقى قافله في نفس الوقت. صح؟ يبقى القاعده بتاعتي ان all cardiac valves never to be opened at the same time. لو هي opened at the same time يبقى مالهاش لازمه. لكن ممكن تكون closed at the same time. ممكن تكون closed. فالسؤال الشهير all cardiac valves are closed at which of the following؟ لازم تكون كلمه ايزومتريك. دور عليها. يا ايزومتريك كونتراكشن يا مين؟ يا ايزومتريك ريلاكسيشن. يعني ايه الكلام ده؟ بص كده، ده الاورطه وده الاتريا فوق. انت عاوز ده يتقفل يبقى الايفي فالف مقفول والاورتك مقفول، مش كده؟ لما ده مقفول وده مقفول لا دم هيطلع لفوق ولا هيطلع للاورطه. يبقى ده الدم موجود هنا والدم بيكون انكمبريسبل يعني غير قابل للضغط لانه سائل مش هيتضغط. فمعنى ذلك ان الفنتركل هيعمل كونتراكشن من غير ما حجم الدم يتغير، مش هيقدر يضغط الدم، جزيئات السائل مش هتتضغط. يبقى الفنتركل عمل كونتراكشن والدم اللي تحت منه انكمبريسبل. يصغر ولا ما يصغرش الدم؟ ما يصغرش، فيعمل كونتراكشن من غير ما طوله يتغير. لان احنا عندنا بيزك نولوجي بتقول ايه؟ ان الكونتراكشن سلايدنج اوف اكتين اوفر مايوسين. ده اسمه ايزوتونيك كونتراكشن. ايزوتونيك يعني التنشن مش هيتغير لكن اللينس هيقصر. لكن هنا الفنتركل عمل كونتراكشن without شورتنج، يعني الطول يا بكر ما اتغيرش، فهو مسميها ايزو مين؟ ايزومتريك كونتراكشن. يبقى الايزومتريك كونتراكشن والايزومتريك ريلاكسيشن الصمامات كلها مقفوله without change في اللينس اوف ذا فنتريكولار سبيس. سهله. طيب لا انت بتقول الايزومتريك كونتراكشن عمل شغل والايزومتريك او الايزوتونيك كونتراكشن بيعمل شغل. ايه الفرق؟ اساسيات الفسيولوجي. لو انا شلت البوينتر ده وقربته ليا عملت شغل ولا ما عملتش؟ قربته ليا، جبت ماس ومشيت بها ديستانس، يبقى الشغل بتاع الماس في الديستانس، يبقى ده اسمه ايزوتونيك كونتراكشن. يبقى الايزوتونيك كونتراكشن الافشنسي بتاعته عاليه، ميكانيكال افشنسي حوالي من 40 الى 60%. لكن لو انا جيت زقيت الجدار كده الجدار مش هيتحرك. صح؟ ايه اللي حصل؟ التنشن هيبقى ماركت انكريز without moving the mass. يبقى الميكانيكال افشنسي زيرو لانك ما عملتش شغل. طب هو الفنتريكل ده لما عمل كونتراكشن without shortening يعني عمل ايزومتريك كونتراكشن ما عملش شغل. الميكانيكال افشنسي صفر، لكنه عمل حاجه مهمه ان زود البريشر بتاع الفنتريكل يبقى اعلى من الاول. يبقى دي الفايده بتاعته. يبقى انا استفدت من الكونتراكشن او الكونتراكتايل ستيت اوف ذا فنتريكل without moving the blood. انا زودت البريشر علشان ابقى اعلى من الاورط. عشان المرحله الثانيه مع الماكسيمم ايجكشن هيبقى ايزومتريك ولا ايزوتونيك كونتراكشن؟ ايزوتونيك كونتراكشن. ليه ايزوتونيك كونتراكشن؟ لانك خدت دم رميته، جبت كتله من الدم اسمها الكاردياك اوتبوت ومشيتها ديستنت عندك. يبقى ده الفرق ما بين الاثنين في البريشر. معايا يا شباب؟ يبقى ده الحاجات اللي انا هتكلم عليها. نفس الكلام هتلاقيه خلاص. اقراه مع نفسك بقى، اقراه مع نفسك. خلينا نروح ده مش عاوزه خلاص، نفس الكلام اللي انا بعوق فيه. خلينا نروح للفيزز بتاع الكاردياك. اول فيز النياترال كونتراكشن ات ذا اند اوف فنتريكولار مين؟ ديستول. وبعدين اقول له فنتريكولار كونتراكشن. تعال معايا كده.
بس مثال ده مثلا هنقول الايه؟ الرايت اتريوم وده الرايت فنتريكل وده البلمونر، واخد ايه؟ ده الاول، ده الليفت فنتريكل وده مين؟ وده الاول. خلينا بقى نشوف الفيزز بتاعتي. اول حاجه هقول له اسمها اول فيز اسمها اتريال مين؟ كونتراكشن فيز او الاتريال سيستول. بتحصل امتى؟ بتحصل في اخر وقت الفنتريكل عامل فيه ريلاكسيشن. يعني نزل اوريدي في الفنتريكل كام يا شباب؟ 80% من البلد، من 70 الى 80%. خلاص فاضل لي 30% اقوم انزلهم بمين؟ بالاتريال كونتراكشن فيز. سؤال، الاتريال كونتراكشن فيز ايه الاحداث اللي فيها؟ اقول له ولا حاجه، انا عاوز حاجه اسمها حاجه ميجور ايفنتس، يعني الحدث الاساسي اللي حصل. الحدث الاساسي اللي حصل ايه يا عبد الرحمن؟ ان الاتريال كونتراكت وفضل كونتراكت ولا ريلاكس؟ ريلاكس. يبقى الميجور ايفنت اللي حصل في الاتريال سيستول او الاتريال كونتراكشن فيز جاست كلمه واحده، اتريال كونتراكشن فولود باي اتريال ريلاكسيشن. والبي ويف ها ايه؟ صبرا. تعالى بقى طبق الايه؟ السيفن ايفنتس. ايه الاحداث؟ اقول له الميجور ايفنت اتريال كونتراكشن يتبعه مين؟ اتريال ريلاكسيشن. تعالى بقى شوف البريشر. اتريال كونتراكشن الميجور ايفنت اتريال كونتراكشن فولود باي اتريال مين؟ ريلاكسيشن. لما حصل الكلام ده حصل فلو ليتل بلاد فروم ذا اتريا تو ذا فنتريكل. يعني الاتريال بريشر اخباره ايه؟ انا عاوز بقى الاحداث السبعه. اول حاجه الاتريال بريشر. الاتريال بريشر زاد وبعدين قل. زاد ليه؟ عمر عشان الكونتراكشن صغر الحجم، فاصبح الدم الموجود ضغط على الجدار جامد، فالاتريال بريشر زاد نتيجه الاتريال كونتراكشن، then decreased due to atrial relaxation and evacuation of the blood. ده بالفنتريكولار بريشر. ما خدت اتريال بريشر بعدها على طول الفنتريكولار بريشر اخباره ايه؟ سلايتلي انكريزد. طب هو زاد ليه؟ زاد لان جاي لي دم، يبقى الدم اللي جاي او الكونتراكشن بيزود البريشر. يبقى ده الاثنين خلصت منهم، اتريال بريشر وفنتريكولار بريشر. طب الفنتريكولار فوليوم زايد عشان الدم وعلشان الريلاكسيشن، بياخد نفس كده عشان يعمل كونتراكشن بعد ذلك. يبقى الفنتريكولار بريشر في الاول زاد وبعدين قل عشان الريلاكسيشن. طب الفنتريكولار فوليوم في الاول زاد وبعدين زاد برضه علشان الريلاكسيشن. الزياده الاولانيه عشان الدم اللي جه، والزياده الثانيه عشان الريلاكسيشن اللي حصل في الفنتريكل. يبقى دي اول حاجه. طيب الاورتيك بريشر رقم 4 اخباره ايه؟ اهي القاعده بتاعتك ثابته. ده الفنتريكل صح؟ ده مقفول ولا مفتوح؟ مقفول. مقفول والدم بيروح للتيشو، يبقى ديكريز هنا. بيقل. ليه بيقل؟ لانه مش جاي له دم من الفنتريكل. الدم اللي فيه بيتسحب للنسيج، فشيء طبيعي الدم المتبقي في الاورطه يا عبد الله يقل، ومن ثم الاورتيك بريشر يقل. طيب بعد كده يزيد. اروح بعد كده لمين؟ بعد الاورتيك بريشر الفالفس مش محتاج. ده لازم يكون مفتوح وده يكون مقفول. بعد كده الهارت ساوند. ايه اسباب الهارت ساوند؟ الميجور كوزز اوف هارت ساوند كلوجر اوف ذا فالفس. انسى اي حاجه ثانيه، ده البيزك. فهنا ده مفتوح مش كده؟ وده مقفول مفيش صوت. اقول له لا، بس الاتريال لما يعمل كونتراكشن والدم ينزل يخربط في الفنتريكل يديني صوت ضعيف خالص ما بنسمعوش في النورمال، بنسميه الفورس هارت ساوند. فورس هارت ساوند. يبقى الفورس هارت ساوند بيحصل مع الاتريال كونتراكشن فيز. طب انت ليه بدات باربعه؟ لان كلينيكال اللي ببدا بالفنتريكولار، فالفنتريكل ياخد واحد واعد بعد منه اثنين وثلاثه، ده اخر حاجه في الفنتريكولار ريلاكسيشن، فراح رقم كام؟ 4. يبقى تتسال في الشفا، وبعض الناس تسال في الشفا وتقول لك لا هو اللاترال كونتراكشن ده الصوت كام؟ الرابع. طب واللاترال سيستول انو فيس في الكاردياك سايكل؟ فيرست فيس. ازاي ده فيرست؟ اقول له فيرست الكتريكالي، لكن 4 كلينيكال.
4 مين؟ كلينيكال. طيب والاي سي جي؟ البي ويف هتحصل قبل ولا بعد؟ قبل الاتريال كونتراكشنز. ما احنا قلنا اللي هيديك كونتراكشن انك تتكهرب الاول، ان يديني ارايفال اوف امبلس، يبقى نقول له البي ويف والبروسيد الاتريال كونتراكشن فيز ب 2 شوف هنا الميجر ايفنت اتريال كونتراكشن ذين اتريال ريلاكسيشن فلو اوف ليتل بلاد من الاتريال فنتريكل، اداني البي ويف تحصل قبل، واداني الفورس هارت ساوند عرفنا سببه، الاتريال بريشر انكريز زين ديكريز، انكريز مع الكونتراكشن ديكريز مع الريلاكسيشن، الفنتريكولار بريشر انكريز زين ديكريز، ها انكريز مع البلاد زين ديكريز مع مين؟ مع ريلاكسيشن، والاورتيك بريشر ديكريزز از ذا بلاد ليفلنج ده. خلص. نتاكد عليها تاني اهو للتغيرات اللي بتحصل، الاتريال بريشر زاد وبعدين قل، وقلنا ليه؟ ها زاد ديو تو اتريال كونتراكشن زين ديكريز، الاي ويف في جاجولار فينوس بريشر، الاي سي جي البي ويف، الهارت ساوند ها مين؟ الفورس هارت ساوند، السيميليونر كلوز والاي بي فالف اوبن، الفنتريكولار بريشر مين يساعدني؟ زاد عشان الدم وقل علشان الريلاكسيشن. زاد علشان الدم وبعدين قل عشان الريلاكس، يبقى ماشي مع انكريز بط ستيل قل الاتريال بريشر. الاورتيك بريشر يلا يا شيخ حاتم ديكريز ديكريز لان الدم بيتسحب منه ما بيجيلوش دم. تعالى بعد كده نروح لمين؟ ها الكاردياك سايكل بتبدا ب4 خطوات. تعالى نروح للفيز اللي بعدها. الفيز اللي بعدها اسمها الاتريال كونتراكشن فيز. بسيطه، لازم تقسمها ل 3 ستيج، 3 مراحل مختلفه. انت عاوز تعمل ايه؟ اقول له انا عاوز اطلع الدم من هنا لهنا، صح؟ علشان تطلعه من هنا لازم تتاكد ان يكون ده مقفول اول ستيج. في اول ستيج ان الفنتريكولار بريشر يبقى اعلى من الاتريال بريشر بس، فيقوم يحصل sudden closure of الاي في فالف. دي اول مرحله. يبقى اول مرحله عندي اهو الفنتريكولار سيستول. اول مرحله ان الفنتريكولار بريشر يكون اكتر من الاتريال بريشر، يقوم يؤدي الى sudden مين؟ closure of الاي في فالف. فاصبح يا عبد الرحمن ده مقفول وده مين؟ مقفول. والدم اللي جوه الكلمه الشهيره انكمبريسبل لانه سائل، والسوائل غير مضغوطه او غير قابله للضغط، يقوم ينقبض من غير ما يحصل شورتنج، تبقى اسمها مين؟ ايزومتريك كونتراكشن فيز. ايزومتريك كونتراكشن فيز ايه اللي فيها؟ كلمه واحده، ايه هي؟ ان الفنتريكولار بريشر اعلى من الاتريال بريشر، فادى الى حدث واحد sudden closure of الاي في فالف. ايه التغيرات السبعه؟ هنقولها. طب وبعدين المرحله الثانيه من الفنتريكولار كونتراكشن ان يبقى البريشر في الفنتريكل اعلى من البريشر في البلمونري او الاورتا. مين اللي يوصله اعلى؟ المرحله اللي قبلها، ان لما ضغطت الدم حولت طاقه بتاعت الايزومتريك كونتراكشن للاليفيشن اوف ذا فنتريكولار بريشر، ويقوم يندفع الدم من الفنتريكل للاورتا او البلمونري بهاي فيلوسيتي او مسميها ماكسيمال ايجكشن ريتس. طب والفيز الثالثه اكمل بس على سلو ريت، يبقى اسمها ريديوزد ايجكشن فيز. These are the 3 stages of ventricular contraction. حد شاطر بقى يقول لي الماكسيمم ايجكشن فيز اشرحها لي. يلا يا شيخ حاتم. نبدا بالارتيريال بريشر. لا قول لي الميجور ايفنتس. فيرست هارت ساوند. الميجور ايفنتس مو بين 7 ان الفنتريكولار بريشر اعلى من الاتريال بريشر ادى الى sudden closure of AV valve. بس قول لي بقى الاحداث بتاعتك. انا كاتب الكلام برضو طبعا، ده مش محتاج بس عشان تفهم، لان دي حاجه مهمه انك تكون فاهم الكاردياك سايكل. اهو ميجور ايفنت فنتريكولار بريشر اكسيدز ده خط الاتريال بريشر ادى الى sudden closure of the AV valve. السادن كلوجر ده هيعمل ايه؟ ايه الاحداث بقى؟ اول حاجه الاتريال بريشر. لما قفلت هنا بص معايا كده، لما قفلت الصمام البريشر كان ضغط عالي هنا،
فقام عامل بالوننج للقصب، يعني ودى القصب الناحيه الثانيه، نفخها فين؟ في الاتريا. البالوننج ده خد مساحه ولا لا؟ خد مساحه، فقام مزود البريشر في الاتريا. يبقى الاتريال بريشر انكريز ديو تو مين؟ البالوننج اوف ذا قصب. القصب بتاعت الايه؟ الاي في فالف اتنفخت الناحيه الثانيه زي الشمسيه كده، فقللت المساحه بتاعت الاتريا. واحنا متفقين ان الاتريال بريشر يعتمد على الدم والمساحه. المساحه قلت يوم البريشر يزيد خلاص. طيب الفنتريكولار بريشر اهي اكسيدنج الاتريال بريشر. الفنتريكولار فوليوم هيزيد ولا يقل؟ ثابت. كونستانت. انت بتتكلم على ايزومتريك كونتراكشن. طيب والاورتيك بريشر؟ تعالى القاعده بتاعتك مقفول صح؟ اهو والدم متسحب يبقى ديكريزنج. بس السؤال ده اخر يوم في السنه القديمه، يعني في ورقه واحده بس، وبعد كده هيجي له دوره جديده. بعد ما يتفتح الصمام هيبقى في هايست بريشر. يبقى البريشر هنا ديكريزنج اند ريتشنج ذا مينيمال بريشرز اللي هو اسمه الدايستوليك بلاد بريشر. الدايستوليك مين؟ بلاد بريشر. يبقى الدايستوليك بلاد بريشر بيحصل امتى يا وائل؟ ها؟ في الايزومتريك كونتراكشن فيس. السؤال اللي بعد كده الفالفز اخبارها ايه؟ صادم كلوجر اوف مين؟ الفالف. الساوند فيرست هارت. الله ينور عليك. فيرست هارت ساوند سببه مين؟ كلوجر. الكلوجر اوف ذا اي في فالف. This is indicate ان الفنتركل بدا يعمل كونتراكشن. يبقى الفيرست هارت ساوند coincide with الفنتريكولار كونتراكشن. فنتريكولار مين؟ كونتراكشن. اهو شوف هنا فيرست هارت ساوند وادى الى كلوزد تشامبر ايزومتريك كونستانت فنتريكولار فوليوم bulging of the cusp into the atria increase the atrial pressure ومينيمال aortic pressure اللي هو اسمه diastolic blood pressure present في الاورت. سهله؟ طيب المرحله اللي بعد منها او نشوف الرسمه برضو نفس الكلام. الفنتريكولار بريشر اهو كان صفر وصل لكام؟ ل 80. بعد المرحله اللي جايه يعدي عشان يقدر يتخطى مين اهو. السيميليونر خلاص اتقفلت. الهارت ساوند الفيرست هارت ساوند الاورتيك بريشر ديكريزنج اند ريتشنج ذا مينيمم اللي هو كام؟ 80. الفنتريكولار فوليوم كونستانت. الاتريال بريشر انكريز عشان البالجنج بتاعت مين؟ بتاعت الكاست بتاعت الايه؟ والجاجولار فينس باس يبقى في حاجه اسمها السي ويف بتاع الكونتراكشن. الكونتراكشن ده الاي سي جي بدايه الكيو ار اس كومبلكس، بدايه الكيو ار اس بي. سهله ولا صعبه يا شباب؟ نروح للمرحله الثانيه يا سيد بكر. اسمها ايه المرحله الثانيه؟ اقول له المرحله الثانيه بكل بساطه ان الفنتريكولار بريشر هيبقى اعلى منين؟ الله ينور عليك. من الاورتيك بريشر يقوم يؤدي الى sudden opening اوف مين؟ السيميليونر فالفز. sudden opening اوف ذا سيميليونر فالف. السؤال حد شاطر يقول لي التغيرات السبعه في مين في هذه الفيز؟ الميجور ايفنت ايه؟ حاجه واحده بس، ان الفنتريكولار بريشر تخطى الاورتيك بريشر. ادى الى حاجه واحده بس، اوبننج اوف سيميليونر فالف. لما حصل اوبننج للسيميليونر فالف اندفع الدم من الاورطه للجريت فيزلز، فسميناها الماكسيمم ايجكشن فيز. لاترال بريشر هنا السؤال ايزومتريك ولا ايزوتونيك كونتراكشن؟ ها ايزوتونيك. ليه ايزوتونيك؟ لانك عملت موفمنت للكاردياك اوتبوت مسافه مشيتها في البلاد فيزلز، فاقول له يبقى هنا حصل شورتنج للفنتركل. لما يحصل شورتنج بص كده الفنتركل ينقبض يقوم يقصر. لما يقصر يقوم يشد معايا مين؟ ها الاتريال. ياخد القسم بقى بالليله كلها ينزل بقى لتحت. عمل بولنج للاي في رينج، خد الرينج لتحت لانه لما بيعمل كونتراكشن بيقصر. فلما قصر قام شددني لتحت هنا. الحجم بتاع الاتري اخباره ايه؟ زاد. بس السؤال هو يفضل لتحت ولا يطلع تاني لفوق؟ يطلع تاني لفوق. يبقى الاتريال بريشر باي فيزك مرحلتين. عبد الله المرحله الاولانيه ديكريز. ليه ديكريز؟ علشان عملت بولنج للقصب فزودت الفوليوم. احنا متفقين لما الفوليوم زاد البريشر قل.
ده وبعد شويه هشد واطلع تاني لفوق. ده الكونتراكشن بتاعي. يوم البريشر يزيد مره ثانيه. مين يتابع معايا؟ اهو الماكسيمم ايجكشن فيز، الميجور ايفنت ventricular بريشر اكسيد الاورتيك بريشر، sudden opening of semilunar valve، ejection of blood from the ventricle to the aorta ادى الى first heart sound. هنعرف ليه. ventricular volume decreases due to blood loss. اللاترال بريشر decreases then increase. والماكسيمم اورتيك بريشرز. ليه الماكسيمم اورتيك بريشر؟ لان دي اكتر كميه دم هتجري للاورطه. يبقى this is the systolic blood pressure اللي بيحصل مع مين؟ مع الستارت اوف ejection اوف ذا blood. يبقى الاتريال بريشر يزيد ولا يقل الاول؟ ديكريز وبعدين زاد. الفنتريكولار بريشر تخطى الاورتيك بريشر. الفنتريكولار فوليوم يقل لانك بتاخد منه دم، الدم اللي فيه قله القاعده بتاعتنا الدم والحجم. هنا الحجم بيصغر والدم بيطلع. طيب والفنتريكولار الاورتيك بريشر الماكسيمم اكتر كميه دم. ده بدايه السنه الجديده مش كده؟ قارن دايما عدد الورق في اخر يوم في السنه واول يوم في السنه نقيت تماما. بعد كده البريشر الصمامات sudden opening of مين؟ اوف سيميليونر فالف. تدي صوت يا عبد الله ولا ما تديش؟ الاوبننج بتاع الفالف ما يديش. بس في حاجه ثانيه انت نسيت. ايه هي؟ ان الفنتركل بينقبض فبيعمل صوت. الحاجه الثانيه ان الدم اللي طالع من الفنتركل ده رايح فين؟ ده يخربط في الجدار بتاع الاورطه والبلمونري. ركز معايا كده. الفيرست هارت ساوند هاز 3 كومبوننت، 3 مكونات. اول حاجه بسميها فالفولار. الفالفولار ده بتاع فتح الاورطه ولا بتاع مين؟ ده بتاعت الكلوجر بتاعت الاي في فالف، فسميها فالفولار كومبوننت ان ده قفل. وبعد ذلك ماسكولار كومبوننت بتاع مين؟ الكونتراكشن اوف ذا فنتركل، يتبعه بالضروره الدم يصل هنا يديني فاسكولار كومبوننت او الهيموكومبوننت. يبقى these are the 3 component of the first heart sound. ساعات نقول لك الفيرست هارت ساوند occur at which of the following phases of the cardiac cycle. انو فيزز؟ 2 فيزز بقى. بيحصل في الازومتريك ويكمل في مين؟ في الايزو الماكسيمم ايجكشن فيز. يبقى الفيرست هارت ساوند بيبدا ازاي؟ اقول له ده يقفل وسريعا وراه بسرعه 4% سكند وراه بسرعه ده ينقبض والكومبوننت الثالث الدم يخربط في الجدار هنا وكده. يبقى 3 كومبوننت اوف ذا فيرست هارت ساوند. سهله؟ اقولها تاني؟ سهله يا شباب؟ حد يقولها لي. يلا يا محمد. بلاش محمد، اللي عنده استعداد يقول. بلاش انت يا شيخ مولانا. حد تاني. 3 كومبوننتس. 3 كومبوننت يا خالد. فالفولار يحسب الايزن عشان تراكشن الماسكولار يصير الماكسيمم ايجكشن. جميل. والفاسكولار. الله ينور عليك. يبقى اول حاجه الفالفولار كومبوننت بيحصل مع الايزومتريك كونتراكشن فيز، يتبعه الماسكولار كومبوننت والفاسكولار كومبوننت في الماكسيمم ايجكشن فيز. الماسكولار جاي من كونتراكشن اوف الفنتركل، والفاسكولار جاي من الفايبريشن اوف ذا بلاد في الوول اوف ذا جريت فيزلز. الوول اوف ذا جريت مين؟ فيزلز. نفس الكلام هنا لو هبص على الرسمه. اهو الفنتريكولار بريشر هنا يتخطى الاورتيك بريشر اللي هو يوصل ل 130 وبعدين السيميليونر فالف اوبن. ده الحدث الاساسي. الهارت ساوند مين؟ السكند كومبوننت اوف ذا فيرست هارت ساوند due to vibration of the blood in the wall of the ventricle. انا ما كتبتش الماسكولار لكن موجود الماسكولار. الاورتيك بريشر هيعلى بس مش هيتخطى الايه؟ الفنتريكولار. الفنتريكولار وصل لكام يا بابا؟ 130. لكن الاورتيك اخره كام؟ 120 اللي هو السيستوليك بلاد بريشر. ما ينفعش يتخطى الاورتيك، ما ينفعش يتخطى الفنتريكولار. لو اتخطى الفنتريكل الصمام هيقفل. بعد كده هنا ده مين؟ الدسند ده بتاع الجاجولار فينس بالس. لما انت بتنزل لتحت، لما بتنزل لتحت هنا ايه اللي يحصل؟ البريشر هنا يقل، يقوم الدم ينزل بسرعه من الجريد فينز الى الاتريا. لما ينزل من الجريد فينز للاتريا يقوم يعمل حاجه اسمها الاكس. يعني انت كنت بادئ كده الاي ويف وبعدين السي ويف وبعدين الاكس ديسند.
بعدها يبدا بقى حاجه اسمها البي ويف بتاعت الفينوس ريتيرن. الاكس ديسند دي ايه اللي حصل فيها؟ الدم نزل بسرعه من الفينز دخل فين؟ الاتريا. ليه دخل الاتريا؟ لان الاتريال بريشر قل. ليه الاتريال بريشر قل؟ لان الفنتريكل شده لتحت فزود الفوليوم بتاعه. يبقى دي اسمها الاكس مين؟ ديسند. السؤال في جاكولار فينس بريشر او بالس مش علينا بس هتاخد في الكلينيكال مهم جدا، امتى الاتريا او الاي والسي يبقوا مع بعض في نفس الوقت؟ وارد انك تلاقي حاجه اسمها كانون اي ويف، يعني اي ويف ضخمه، او ممكن تلاقي ان الاي والسي مع بعض في نفس الوقت. ان الاتريا ينقبض في نفس الوقت بتاع الفنتريكل. الاي ويف تمثل الاتريال كونتراكشن فيز، والسي ويف الكونتراكشن اوف ذا فنتريكل. امتى الاتريا والفنتريكل ينقبضوا مع بعض في نفس الوقت؟ لا، لما تبقى الاي نود هي الجسمين فتطلع نبضه لفوق ونبضه لتحت. وارد مش دايما ان الاثنين يوصلوا في نفس الوقت فيدينا كونتراكشن. الحاله الثانيه باي تو باك وين ايه؟ كونكت ان يكون في اي نودال بلوك او كومبليت هارت بلوك، يعني الاتريا مش شايف الفنتريكل، فوارد ان الاتريا يضرب فوق بالاس اي نود، ووارد ان الفنتريكل يضرب تحت بالايديو فنتريكولار ريزم. يتصادف ان الاثنين في نفس الوقت. الحاجه الثالثه والاخيره اكسسوري ان يكون فنتريكولار اكسترا سيستول. الفنتريكولار اكسترا سيستول يعني الفنتريكل يضرب بمين؟ باكتوبك من عنده، والاتريا ضارب بمين فوق؟ فوارد ان الاثنين يجي في نفس الوقت. يبقى دول الثري ميجور كونديشن للاتريال كونتراكشن اند فنتريكولار كونتراكشن ات ذا سيم تايمز، اللي هم some cases of AV nodal rest, ventricular extrasystole وcomplete heart. نروح بعد كده ventricular volume بيقل طبعا علشان البلاد لوس. الريديوزد ايجكشن فيز سيد بطل. الريديوزد ايجكشن فيز اخبارها ايه؟ as the maximum ejection but slower rate no heart sound. هي نفسها الماكسيمم ايجكشن فيز but at slower rate continuation للماكسيمم ايجكشن فيز no heart sound، مفيش اي حاجه جديده. تعالى بعد كده لمين؟ للبروتو دايستوليك فيز. ايه البروتو دايستوليك فيز؟ بسيطه خالص. انت عاوز فيها ايه البروتو دايستوليك فيز؟ اقول لك هي الفيز، ركز معايا كده، اللي بين مين؟ الاند اوف فنتريكولار كونتراكشن والكلوجر اوف السيميليونر فالف. انا عاوز هنا اقول ان الفنتريكل دخل في دايستول يا شباب. امتى الفنتريكل دخل في دايستول؟ ليه شرطين عشان اقول هو دخل في دايستول: انه يبطل كونتراكشن وان الصمام بتاع الاورطه يقفل. في جاب صغيره جدا 4 من 100 سكند ما بين الاند اوف الفنتريكولار كونتراكشن والكلوجر اوف ذا سيميليونر فالف. هذه الفتره الزمنيه بسميها بروتو دايستول، ما قبل الدايستول، تمهيد للدخول في الدايستول. مش هقول اكتر من كده فيه. يبقى البروتو دايستوليك فيز very brief phase between the end of the mechanical contraction and the closure of the semilunar valves. طيب الفيز اللي بعدها الفنتريكولار مين؟ ريلاكسيشن. نفس الفكره، الفنتريكل هيريلاكس مش كده؟ اول حاجه يفكر فيها ايه؟ فلوس. لما يريلاكس عاوز الدم يجي من الاتريا، لازم يقفل ده الاول. يبقى اول خطوه ان الفنتريكولار بريشر يكون اقل من الاورتيك بريشر، فيحصل حاجه واحده بس، صادم كلوجر اوف سيميليونر فالف، يديني سكند هارت ساوند. يبقى السكند هارت ساوند يعلن بكل صوت واضح الستارت اوف ذا فنتريكولار دايستول. الستارت اوف فنتريكولار دايستول. يبقى مين يقول لي بقى اللي هي الفنتريكولار دايستول؟ مين يقول لي الايزومتريك ريلاكسيشن فيز؟ ايه الايفنت؟ الفنتريكولار بريشر اصبح اقل من الاورتيك بريشر، ادى الى صدر كلوجر. ايه التغيرات؟ الاترال بريشر زايد عشان الفينوس ريتيرن شغال. الفنتريكولار بريشر اقل من الاورتيك بريشر. الفنتريكولار فوليوم زاد كونستانت، اسمه ايزومتريك ريلاكسيشن فيز. ايزومتريك مين؟ ريلاكسيشن فيز. الاورتيك بريشر اخباره ايه؟ اللي هيقول هيبقى شاطر قوي. بص كده، ضيق. الاورتيك بريشر هو بدأ في الفيز اللي قبلها
وصل للماكسيمم اهو سيستوليك بلاد بريشر وبدا بعد كده يقل مش كده؟ ده الاورطه. ده كان مفتوح وبعدين فجاه ده هيقفل. ده هيقفل. الدم هنا كان رايح لمين؟ للتشو. وده كان مفتوح كان بيجيب له دم وفجاه حصل صدم كات اوف بلاد سبلاي تو ذا اورتا. فالدم اللي هنا اتقفل مره واحده يقوم البريشر هنا يقل. مومنتري ديكريس. ليه قل مره واحده؟ لان كان جاي لي دم وفصل لما الصمام اتقفل. الحاجه الثانيه الاورطه علشان يمشي الدم يقوم ينكمش على الدم الزياده ده فيقوم البريشر يزيد. فيقوم يعمل كده بص يا جماعه كده وبعدين يطلع وبعدين يكمل في النقصان. ده اهي اسمها نوتش ودي اسمها ويف. الليمب اللي نازل بيسموه دايكروتيك ليمب. دايكروتيك او ديسندنج ليمب. اللي طالع اسمه اناكروتيك ليمب او اسندنج ليمب. اللي حصل هنا بقى اسمه ايه ده؟ اقول له دايكروتيك نوتش ودايكروتيك ويف. النوتش سببها مين؟ المومنتري ديكريز في الاورتيك بريشر باي سادن كلوجر اوف اورتيك. طب والويف؟ الاستيك ريكول في اورتا. طب وبعدين بدا يقل تاني ليه؟ سهله يا شباب سهله. تعالى هنا ده النوتش دايكروتيك نوتش. هو كان بيقل واول ما الصمام اتقفل نقص البريشر جامد وبعدين الاستيك ريكول عمل الويف تاني عمل له اهو. ده الاسندن كان 80 وده هنا وصل هنا وبعدين بيقل نفس الكلام نفس الكلام. رابط فيلنج فيس ايه اللي فيها يا صالح؟ حد يقولها لنا. الرايت فنتريكولار بريشر اقول له هنا بقى الرايت فنتريكولار بريشر او الفنتريكولار بريشر لما قل عن الاورطه قفل الصمام. هنا بقى يقل عن الاتريال بريشر. مش عاوز اقول ان الاتريال بريشر اعلى من الفنتريكولار بريشر، لا الفنتريكولار هو الاساس هو الدومينانت. فاقول له هنا الفنتريكولار بريشر becomes lower than the atrial pressure. ادى الى حاجه واحده sudden opening of مين؟ ايه فالف ادى الى حاجه واحده rapid filling of the ventricle of the atrial blood to مين؟ الفنتريكل. يعمل صوت ولا ما يعملش؟ ايه الصوت ده؟ الدم نازل من الاتريا. الفنتريكل فاضي ولا لا؟ فاضي. ده فاضي ومعاه بقى مجموعه من البابيلاري ماسلز والخيوط والكاسبس مفتوحه والدنيا فنزل يخربط في الفالفولار ابريتاس كله. يبقى يديني انه صوت الثيرد هارت ساوند. يبقى الثيرد ليه؟ كلينيكالي بعد السكند. السكند ده بتاع مين؟ الفنتريكولار دايستول. يبقى الثيرد هارت ساوند. ده الرابid فيلينج. الريدوزد فيلينج زي مين؟ الرابid فيلينج at slower rate without without مين يا شباب؟ without heart sound. طيب بعد كده بعد الريديوزد فيلينج الاتريال كونتراكشن يجي لي الفورس هارت ساوند. الاتريال كونتراكشن يجي لي هارت. يبقى الميجور ايفنت ventricular pressure drops below the atrial pressure, sudden opening of the AV valve, rapid flow of blood from the atria to the ventricle, third heart sound, ventricular volume increase من الدم, atrial pressure decrease والاورتيك pressure decrease due to loss of the blood. نفس الكلام خلاص مش عاوز منه حاجه. ريديوزد فيلنج زيها بيقول لي ان الفيلنج بيتم ازاي 50% في الرابد 20% في ريديوزد فيلنج و30% في الاتريال كونتراكشن فيز. كلام البريشر اللي قايلينه في البتاع ده من الكيرفات اللي الناس اللي هتمتحن في الزماله ولا في اي حاجه بيجيب له كيرف زي ده عشان ايه يقول لي ده الاند دايستوليك فوليوم. اللي عاوز يجي لي الكيرف يجي لي المكتب بس مش مشكله ولا تبص عليه خالص بس عشان اللي هيخش زماله بعد كده. فيرست هارت ساوند الاونس اوف سيستول، سكند هارت ساوند اونس اوف دايستول. الديوريشن من الفيرست او ده الفيرست وده السكند. المسافه من هنا لهنا دي اسمها السيستول ومن السكند للفيرست اللي وراه ده الدايستول. ده الفيرست هارت ساوند، ده السكند هارت ساوند، ده الثيرد هارت ساوند، ده الفورث هارت ساوند. الثلاثه الاولانيين فنتريكولار ساوند والرابع اتريال ساوند. ساعات يسموا ده اهو البري سيستوليك هارت ساوند يعني قبل السيستول. وده الثيرد بيحصل في بدايه الدايستول بروتو دايستوليك هارت ساوند. بروتو في بدايه الدايستول. يبقى ده ممكن نسميه بروتو دايستوليك وده ممكن نسميه بري سيستوليك.
غير كده الدنيا واضحه ما كانش فيه مشكله. جاله بريزم انك تسمع 3 اصوات، هتسمع الفيرست والسكند والثيرد في بعض الاحيان. دي الكاردياك سايكل الرسمه على بعضها خلاص، بص عليها بقى براحتك كده وامشي مع البريشر. يعني ده اختبار لنفسك كده، تقعد سايكل اهو الاترال سيستول، شوف الاترال بريشر، شوف الفنتريكولار بريشر، شوف الدنيا ماشيه ازاي. الغياب يا شباب.